السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناة ريحة الجزائر في إسبانيا اللي كما قلت لكم هاد الأيامات راهي ريحة الجزائر في الجزائر. في نهار تاع اليوم رانا خرجنا من ولاية الجزائر العاصمة ورانا دخلنا لولاية بومرداس. ديتكم معايا لواحد البلاصة بزاف شابة جاية على شط البحر، هي حديقة واسمها حديقة النصر في بومرداس. هذيك الحديقة عائلية شابة ما شاء الله، جاية مقابلة للبحر، واللي يروح كما رحنا حنايا وقت المغرب راهو رايح يتمتع بأروع مشهد لغروب الشمس. رانا دخلنا لهنايا لولاية بومرداس، ديديكاس الناس بومرداس، ومرحبا بكم في الفيديو تاع نهار اليوم. كما تعرفون نحبوا ندوكم معنا لكامل بلايص الشابين اللي يعجبونا. حديقة النصر معروفة في بومرداس، جاية على الشط ديالها على الكورنيش تاع ولاية بومرداس. راني وريت لكم الطريق كيفاش توصلوا لها، هي طريق تاعها باينه، يعني في الجي بي اس كي تكتبوا حديقة النصر بومرداس راه رايح يوصلكم حتى لتما. لهنا كنا نحوسوا وين نقاريو طوموبيل ورانا رايحين ندخلوا ليها. هذا هو المنظر كيفاش يبان. قلت لكم طريق طوموبيلات وانفاس ليها، هذه جايه على الكورنيش على البحر. هذه الجردة هذه شابه ما شاء الله، عجبتني كيفاش داروها. بلاصه عائليه يتلاقاو فيها العائلات ونقيه وفيها سيكوريتي، يقدروا يقعدوا حتى الليل، يعني 12 تاع الليل الوحده مفتوحين البيبان ديالها ليل كامل، وسيكوريتي فيها. العائلات الدراري يجوا لهنا يقعدوا، كاين اللي يجيبوا ماكلتهم معاهم، كاين اللي يحب يقعد تما في المقاهي، كاين كل خير، وكاين اللي يحب يجي غير يتمشى. حتى الدراري راهم رايحين يلقاو واش يلعبوا فيها. حبيت نجيبكم معايا لهنايا، وحبيت تاني تتمتعوا معايا بالمنظر تاع غروب الشمس. يعني من الحظ ديالنا كي لحقنا لهاد البلاصه لحقنا جست مع الغروب تاع الشمس، كان اروع منظر لغروب الشمس ما شاء الله. خليكم معنا تتمتعوا بهاد اللحظات هذوما، ونعاود نفكركم لاول مره راهو يشوف في الفيديو هدايا واللي اول مره راهو يزور القناه، ما تبخلوناش بالتشجيعات ديالكم باللايكات والاشتراك في القناه، واهم حاجه هو البارطاج، مشاركه الفيديوهات هدايا مع الأحباب ديالكم مع الأصدقاء ديالكم، هكا باش تكبر هاد العائلة أكيد بيكم. وكما نقول لكم ريحة الجزائر في إسبانيا هي قناتكم انتوما، القناة راهي منكم وليكم. ونقول للناس بومرداس القناة راهي زارتكم، لازم دركا تكتبين روحتكم لتحت في التعليقات، اللي راهم ناس بومرداس كتبوا لي تعليقاتكم لتحت في الفيديو. ما تنساوش تطلعوا لنا الفيديو هدايا الأكبر عدد من اللايكات باش الناس تتعرف على هذه البلاصة ويولوا يجيوا لها من كل بلاص. نخليكم مع الفيديو. المايز غير اجواء هايله، راهي نحن عجبني الحال ما شاء الله. يوسف سليم ماما ما تهير واحد برك يخاف في عمره نهارين برك يومين. كاوكاو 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 اسمع غزل البنات، غسل بها حلوة الصوت لحية بابا. ما شاء الله أروح أروح هي منها يلسر يلسر. شد مليح شد مليح. كنت جبتي هذا كاساتي سخونة. الله الله يشهي
هذه مرة تغرب الشمس. واش عجبك الحال يوسف؟ يوسف قول له باي باي. هيا قول له باي باي حصان. قولي له باي باي. Dilo Que no puedo. ¿Por qué? Mira, no entiende nada. Sí que entiende, sí que entiende. Vale, bye bye حصان. اوه شكو تاكلوا اوه ما شاء الله ما شاء الله. الله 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 ما شاء الله. فيها شنو هذه؟ فيها اتون. هذه اللي يحبوها تاع الطوب يا اخي. كاين سندويشات مفاجأة. الله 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 كارانتيكا. سندويش كارانتيكا. لا كارانتيتا. وهذا ساندويتش فيونداشي قال لك. اصبر. ساندويتش فيونداشي بطاطا. ما شاء الله. ها شوفوا اللي ما يعرفش هذا حمود وشنو قارص يا اخي. هذا اللي جاي هكا ابيض وحمود هذا يا وليد عمو. هذايا يا اخي نفس الشركه برك هذا سنين تاع تشينا. هذا سيليكتو. سيليكتو الكحل. وهذا سيليكتو. وهذا نشوفو تاني سليم تاع قارص تاع انانا. ايه انانا صح ماشي قارص. انانا تاع قارص تاع سي هاكي شدي. صحتكم. صحتي.